وأيضا حول الأمر نفسه قال وزير خارجية الصيني وان يي اليوم الثلاثاء إن قضية التحكيم بشأن بحر الصين الجنوبي وصفها بالمهزلة السياسية التي ترتدي زيا قانونيا وليس للحكم فيها أي صلاحية قانونية. قال وان إن قضية التحكيم التي اقترحتها الحكومة الفلبينية السابقة من جانب واحد تهدف إلى انتهاك سيادة الصين على الأرض وحقوقها ومصالحها البحرية والإضرار بالسلام والاستقرار في بحر الصين الجنوبي. لن يقبل الشعب الصيني قضية التحكيم التي لم تبنى إجراءاتها القانونية على أسس معقولة وكانت أدلتها ممتلئة بالثغرات، ولن يوافق عليها أيضا جميع الناس المنصفون في المجتمع الدولي. أن الصين لن تقبل التحكيم ولن تشارك فيه أيضا، وذلك لأنها تود الحفاظ على نظام القانون الدولي والقواعد الإقليمية. أشار وان إلى أن سيادة الصين وحقوقها ومصالحها البحرية على بحر الصين الجنوبي لديها أساس تاريخي وقانوني متين ولن تتأثر بما يسمى بقضية التحكيم، مؤكدا على أن الصين ستظل ملتزمة بحل النزاعات سلميا عن طريق المفاوضات والمشاورات، وذلك من أجل حماية السلام والاستقرار في المنطقة. لقد انتهت هذه المهزلة الآن وحان الوقت للعودة إلى المسار الصحيح. لقد لاحظت الصين أن الحكومة الفلبينية الجديدة اتخذت مؤخرا سلسلة من الإجراءات بما في ذلك الاستعداد لاستئناف المفاوضات والحوار مع الصين حول بحر الصين الجنوبي. أضاف وان إن الصين ترغب في رؤية الحكومة الفلبينية الجديدة تتخذ إجراءات ملموسة لإظهار إخلاصها حول تحسين العلاقات بين الصين والفلبين ودفعها إلى مسار التنمية السلمية في أقرب وقت ممكن.